السلام حبيباتي، لاباس عليكم؟ بخير هانيين، كلشي هو هذاك. غادي ندير المخنفر الا كنتو كتعرفوه. المهم عملت كاس ديال الدقيق ها هو، دابا غنعمل كاس ديال السميده، غنعمل معلقه ديال، هنا عندي 3 ديال المعالق ديال الكاوكاو، الزنجلان ها هي 2 معلقات، النافع وحبه حلاوة 2 معلقات، الملحة، عندي الخميره، الزيت بحال هكا هانتوما، عندي واحد الغريرة ديال الماء ولا باقي خاصني غنزيد. ها هي منين طحنات. هانتو الحبيبات ديالي كيفاش جا، هانتوما جا بحال هكا.